السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة باب كندا. شكرا لأي واحد من أي بلد كيدعم القناة وكيشارك هاد الحلقات. قناة كتهتم بالهجرة وبإجراءات الشروط الطريقة والطرق القانونية، دراسة جواز عقود عمل بكندا. في هاد الحلقة غادي نتكلم لكم على واحد البرنامج مهم، وفي واحد المقاطعة غالبيتها كيتكلموا بالإنجليزية. كاين شوية شيء ما من الفرنسية، ولكن الأغلبية كيتكلموا بالإنجليزية. هاد المقاطعة عندها واحد البرنامج دخول للعمال المؤقتين، يعني مؤقت، وعندها واحد البرنامج ديال دخول المستثمرون. مهم جدا الناس اللي عندها إمكانيات، هذه فاتحة الأبواب لأنها محتاجة استثمارات ضخمة ومسهلة الإجراءات ديال الهجرة إلى كندا. غتشوفوا في الحلقة الموقع الحكومي اللي كيتكلم عن الإجراءات والطريقة باش تابليكو باش تقدموا على للحصول على عقد عمل. كنتمنى تعجبكم الإجراءات والتفاصيل في هذه الحلقة هذه. شكرا لكم. وكيف كتشوفوا غادي نتكلم لكم على البرنامج في مقاطعة خارج كيبيك وأونتاريو. دائما مقاطعات خص فيها تسهيلات وبرنامج سهل مقارنة مع كيبيك، وما كيطلبش شي نقاط، لأن بالنسبة للناس اللي عندهم مهن وعندهم خبرة وعندهم اللغة وحتى الناس المستثمرون ما كيطلبش نقاط عالية اللي كنسميوها لي سكور. حيت هنا البرنامج ديال الدخول السريع كيف شرح لكم حلقات سابقة على باب كندا، خصك نقاط، منها العمر، منها السن، اللغة، المهنة، والكفاءات. غادي نتكلم لكم هنا كيف كتشوفوا على هاد المقاطعة ألبرتا. هادي في ألبرتا، إيميغراسيون ألبرتا فولي أونتري إكسبريس. هادو عندهم نقص دائما تاهم في اليد العاملة، لأن كتجي هي بعيدة شوية على كيبيك وأونتاريو، بحال قلتي واحد 4 ساعات بالطائرة من كيبيك حتى عليهم، كتواجدوا في الغرب. مقاطعة إنجليزية تقريبا غالبية 90% كيتكلموا الإنجليزية، وكاين واحد 10 ولا نقولوا 15% فرنسية. يعني هاد البرنامج بالنسبة للناس اللي كيتقنوا اللغة الإنجليزية ولا كيتكلموا اللغة الإنجليزية أسهل لكم وأحسن لكم. هذا موقع حكومي ديالهم كيف كتشوفوا، إيميغراسيون ديال ألبرتا. المهم في هاد البرنامج، شوفوا هنا معايا مزيان، كيطلبوا 300 بوان، 300 نقطة. هنا مشيتو لكيبيك 470 نقطة. شوفوا الفرق. اونتاريو جو كروا سي جو مغابيل 450 و 460 جو كروا، ما متأكدش. المهم كيبيك 470 470 نقطة. شوفوا الفرق هنا مع ألبرتا 300 بوان في الكلاسمون جلوبال. يعني راه كاين واحد الفرق شاسع، 140 نقطة راه خصك تجيبها، لأن العمر كيعطوك عليه 15 20 25 نقطة العمر، اللغة يعطوك عليه 20 30 نقطة. تفاصون هما عندهم واحد الطريقة ديال الحساب ديالهم هنا في ألبرتا، ماشي نفس الطريقة ديال كيبيك وديال أونتاريو. هذا من الحوايج علاش الناس حتى المهاجرون كيف قلت لكم غيروا الاستراتيجية وغيروا الخطة. ما تحاولوش كلشي يبغي يجي لكيبيك ولا أونتاريو، خرجوا على هاد المقاطعات، سيروا لمقاطعات آخرين. هذه من بين المقاطعات اللي كنت تكلمت عليها، يوكان ولابغادار. هذه 300 بوان ألبرتا شاسعة، هذه أراضي شاسعة فيها الجو شوية بارد شوية في الخريف في الشتاء، ولكن مقاطعة من أجمل المقاطعات في الطبيعة. الطريقة ديالها وغادي نوريكم أن راه غادي نمشي لهنا. شوفوا الأعمال اللي مطلوبين. هذا في واحد الموقع راك تعطيتو لكم انديد، راه موثوق منه ومجاني في على ألبرتا. الناس ديال المربيات والناس ديال لي ريستوراسيون وديال لي زوطيل، هذا هو المكان ديالكم. ان هنا هادو كيحتاجوا فعلا بزاف، هادو هما اللي كنت تكلمت عليهم واحد الوقت.
شوفوا هنا الأثمنة بشحال كيبداو. هادي بروغرام فور تشيلدرن، هادي ديال المدرسة 27 31 دولار. وهادي واحد أغلى مقاطعة، أحسن مقاطعة في الراتب في كندا هي ألبرتا. اوكي باش تعرفوا هادي من أحسن وأغلى الرواتب، يعني لي صالير في كندا كيتعطاو في ألبرتا. وأضعف أقل نسبة ديال الضرائب في كندا في ألبرتا. كنظن راه مكيفوتوش 5% ومع 4% سي جو مغابيل بيان فاش منغلطش. كنظن حنا في كيباك كمثال باش نعطيه لكم في لي تي بي اس تي في كيو، هاد الضرائب على ماشي على الدخل، الضرائب المباشرة بحال كتقولوا نتوما تي في وداكشي اللي كتخلصوا. حنا 15% في كيباك. شوفوا الفرق 15%، وهادو جو كروا 5%. شريتي جو سي با شريتي وي سي سا، شريتي سيارة ب1000 دولار هنا تخلص عليها 15%. شريتي اللي هي السيارة ب1000 دولار تخلص عليها 5%. راه فلوس، يعني أي حاجة كتشريها، ملابس كلشي، يعني حتى كيتخلصوا مزيان وعندهم نسبة ضرائب قليلة، وعندهم مناطق شاسعة وما عندهمش يد عاملة. هادو كانوا دخلوا ناس جابوهم من فيليبين وجابوهم جو كرو من اسيا باش يخدموا في ماكدونالد وفي هذيك المطاعم السريعه، لان ما لقاوش الناس يخدموا لهم. هاد البرتا اللي كنسمعوا فيها البترول، الناس صحاب البترول، هذه شركات البترول اللي كندا راه كتعرفوا كتنتج البترول في البرتا. علاش فيها اليد العامله؟ راه غنيه هاد المقاطعه، الاعتبارات كبيره، الناس ما كتمشيش ليها، كيمشيو ليها بداو شو كيمشيو ليها، وما كيعمروها بزاف الناس من الهند ومن الهند ومن الصين، ولكن الهنود اكثر تما. ربما اللغه كي ميتريزيو لا لونغ انجليز ان بو كيمشيو تما وكيتخلصوا مزيان. وهذه ظروف المعيشه عندهم، هادو راه كلهم اعمال تابليكيو عليهم ديريكتومون حتى ديروا البرتا. راه كاين لو سيت حطيتو لكم ونقدر نحطو لكم، ولكن دائما رجعوا خصك اونبوش ايرجون. هانت ايرجون شنو كنتكلم عليه؟ هادشي راه اجور. ها هو must be، هو قال لك must be able to speak English، يعني ماشي قال لك خصك تكون استاذ ولا. وعاد شنو كنقول فونكسيونيل، يعني كتفهم وكتواصل، ماشي عيب دير اخطاء، ماشي عيب ما تعرفش تتواصل شويه. راه كاين شي لغات مع الوقت هما عارفين ان الوقت غادي تكتسب اللغه. هانت يلا ترونجور باش دار، يعني راه ماشي قديم ولا ايرجون. بو واش ندخل ليه؟ ها هو 33. شوف بشحال كيتخلصوا حتى الأثمنة ديالهم. نقارنتيهم بكيباك راه كاينه واحد 10 ولا 15 $10 أغلى من كيباك في المستوى الدخل ديالهم. هما كيخلصوا مزيان بكل صراحة. علاش الناس ما كيمشيوش المغاربة والدول العربية بزاف؟ لأن حيت بعيدة شوية على الدول العربية. هذا هو بكل صراحة، هذا هو كنظن المانع. وما كايناش جاليه كبيره تما مستقره، الناس كتبغي تبقى مع الجاليه لظروف الجزاره، المساجد، المراكز، هذه كيبغيو يبقاو. ولكن انا كنصحكم غيروا استراتيجيه، راه بداو الناس كيمشيو تما، ومن بعد يعني عامين من نتا. وكاين واحد القضيه هنا غادي نشرح باش ما نخليكمش في هذا تمشيو له اي نيد وتابليكيو ديريكتومون البرتا. تكتبوا البرتا، ها هي كتشوفوها البرتا. نخلي عندكم راه كاين واحد الحلقه خاصه بهذا الموقع، غنقول لكم علاش هذا الموقع حكومي 300 بوين. بالنسبه للناس يقولوا كيفاش، راني شرحتها، ولكن نعاودوا نمشيو ليها. لي بروفيسيونون اليجيبل، كاينين شي ميادين ما كيتقبلوش، غادي تابليكيو عليها، بحال لي ديريكتور ديال لي زيكول، لي ديريكتور ديال لي سونطر، داكشي ما كيتقبلوش، كيبغيو هما حرفيين وصناع وداكشي. نتوما غادي تجيو هنا candidat intéressé، ها هي remplissez notre évaluation gratuite en ligne. منك هذا راه موقع حكومي كتدخلوا له، انا نكليكي عليه كتعمروا المسائل ديالكم. هانت formulaire d'évaluation d'immigration canadien gratuit، évaluation gratuit. ها هي ouvrier qualifié، évaluation gratuit. هادو ماشي نتوما كونديدا دافير، انا كنهضر الناس مستثمرين راه باغيين الناس استثمار، راه هبطوها من 500,000 دولار 300,000 دولار. الناس اللي عندها الفلوس بحال كنقولوا 250,000 اورو، راه كاين 500,000 اورو ولا 450,000 اورو، يعني ولات في 205 300,000 دولار. هذه راه هابط على كيباك وعلى اونتاريو. كيباك راه كتطلب حتى 700 800,000 دولار. كيباك مطلعه السوق،
مغليه الاسهم ديالها، ما عرفتش علاش، ولكن المهم. واخا كيباك ماشي من اغنى المقاطعات، كتعتبر هي ثاني افقر مقاطعه في كندا. كاينه واحد المقاطعه فقيره والثانيه هي كيباك، ومن اغلى مقاطعه واغناهم هي البرتا، هي هذه. كنهضروا في الغنى يعني في الثروات وفي المدخول والمستوى المعيشي وداك الشيء. غادي تجيو لهنا اوفغي كاليفي، يعني صانع بون انا ما ندخلش هادشي لانه سي ديكلاراسيون دو موقع حكومي، خصكم نتوما تعمروه وردوا البال، خذوا وقتكم، ما ديروش اخطاء. دائما حتى درتيه مره ما تقدرش تعاودو اون فوا دو فوا، ولا ثاني مره كيولي عندك مشكل. خصك تعمرو بطريقه مهنيه، ودائما تعرف اش كدير، ان ما ديرش فيه اخطاء. ها هو غادي راه كيديني دابا، غادي باغي يديني الموقع الحك، ها هو فري اكسبريشن ايفاليوشن فروم، ودخلو غادي تعمر، ها هو تعمر داكشي لراسك ودخلو الاسم، الايميل، كونفيرم، داكشي كله غادي ديروه راه اون اونغلي. كانتري اوف ريزيدنس فين كتسكن هادي، اوكي نيكس وتكمل. ولكن الله يخليكم تكونوا خايدين وقتكم، خذوا وقتكم، لان هذا موقع حكومي ديال البرتا، مصلحه وزاره الهجره ديال البرتا. لا درتي خطا في شي معلومه، في شي ديبلوم، في شي حاجه، غادي تأدي الثمن. عرف اش كدير، خذ وقتك، يكون الانترنت بيان شارجي، كيرجعوا النصائح اللي عطيتكم، وديك الساعه تابليكيو عليها. غنخلي لكم الموقع ديالو ديال ديال البرتا، لانه سهل وما كيطلبش بزاف، وشو كيف كتشوفوا يد عامله كثيره مطلوبه. هو هذا هو دخلوا له نيت في الايميغراسيون ديال البرتا، فيها كاع لي زومبلوا اللي باغينها، هم كتشوفوا فيهم شيميس، جيولوجيست، سيفيل، كلشي هادشي هذا. ها هو حتى المستثمرون راه ما يكونش عندك، تكون عندك الفلوس في الفون ديالك، يعني يكون عندك الدليل ان عندك هذاك المبلغ محطوط كاش اون دولار، ولا شوف كيفاش، ولا اون اورو، وكدير تقدم على الطلب ديالك، ما يكونش عندك سوابق اجراميه. وخا يكون العمر لا يهم في هاد المستثمرين، واخا تكون عندك 70 65 عام، ما كيهمهم فلوسك. وكدير دراسه للمشروع، هذا موضوع اخر. غادي دير دراسه للمشروع، اش من مشروع غادي دير. وانا كنصحكم المشاريع فلاحيه ومشاريع انتاجيه، هادشي اللي كيبغيو هما، شي حاجه انتاج، ماشي جي دير لي ما بتيت ريستورون سا مارش با، هذيك مطعم صغير داكشي ما عندهم يديروا بهم. خاصو شي مشاريع اللي غتخدم ليهم الناس، مصانع، شركات، شي حاجه بحال هكا، ولا تشتري شي عقار للكراء، دي بيلدينغ يعني عمارات وش حاجه. ولا هذا هو الطرق ديالهم. كنتمنى يعجبكم هذا البرنامج هذا ديالهم، وكنصحكم به لانه اسهل ما يكون مقارنه مع الاخرين ديال البرتا، وعندها مستقبل هاد البرتا، لانها كتنتج البترول وما كتطلبش بزاف. حاجه اخرى نسيت نقولها لكم، هاد البرتا مني كتاخد عقد عمل، ولا سيبوزون جيتي بعقد عمل، من بعد سنتين كتقدر تولي مقيم دائم. كيباك اللي ما كتعرفوش راه عندها واحد المشكل، تجي عامين وتجي بعقد عمل، كتسنى عامين، عابش كدير لا دوموند، كدير طلب لاقامه دائمه، كتسنى عامين اخرى حتى 24 شهر، عابش شوف واش يعطوك الاقامه ما يعطوكش، كتولي 5 سنين تقريبا وانت غير مقيم دائم، اقامه مؤقته في كيباك. الفرق ان في البرتا لا، كتاخد لك عامين، من وراء سيبوزون جيتو بعقد عمل في عامين، كدير الطلب قبل ما يسالي لك العقد عام تقريبا، كيدرسوا لك الملف، ولا شوف حساب الملفات، كتولي مقيم دائم. كيباك خصك 5 سنين. هذا هو الفرق عاوتاني من كيفاش كنقولوا من الايجابيات ديال البرتا ومقاطعات اخرين. كيباك صعبوها وغادي كيصعبوا فيها. غنخلي لكم الروابط لتحت، كنظن يعجبكم هذا الفيديو. شكرا لكم، الله يعاونكم. وكيف كتشوفوا غادي نتكلم لكم على البرنامج في مقاطعة خارج كيباك وأونتاريو. دائما مقاطعات خص فيها تسهيلات وبرنامج سهل مقارنة مع كيباك، وما كيطلبش شي نقاط، لأن بالنسبة للناس اللي عندهم مهن وعندهم خبرة وعندهم اللغة، وحتى الناس المستثمرون ما كيطلبش
نقاط عالية اللي كنسميوها لي سكور. حيت هنا البرنامج ديال الدخول السريع كيف شرحت لكم حلقات سابقة على باب كندا، خصك نقاط، منها العمر، منها السن، السن، اللغة، المهنة، والكفاءات. غادي نتكلم لكم هنا كيف كتشوفوا على هاد المقاطعة ألبرتا. هادي في ألبرتا، إيميغراسيون ألبرتا فولي أونتري إكسبريس. هادو عندهم نقص دائما تاهم في اليد العاملة، لأن كتجي هي بعيدة شوية على كيباك وأونتاريو، بحال قلتي واحد 4 ساعات بالطائرة من كيباك حتى عليهم، كتواجدوا في الغرب. مقاطعة إنجليزية تقريبا غالبية 90% كيتكلموا الإنجليزية، وكاين واحد 10 ولا نقولوا 15% فرنسية. يعني هاد البرنامج بالنسبة للناس اللي كيتقنوا اللغة الإنجليزية ولا كيتكلموا اللغة الإنجليزية أسهل لكم وأحسن لكم. هذا موقع حكومي ديالهم كيف كتشوفوا، إيميغراسيون ديال ألبرتا. المهم في هاد البرنامج، شوفوا هنا معايا مزيان، كيطلبوا 300 بوان، 300 نقطة. هنا مشيتو لكيباك 470 نقطة. شوفوا الفرق. اونتاريو جو كروا سي جو مغابيل 450 و 460 جو كروا، ما متأكدش. المهم كيباك 470 470 نقطة. شوفوا الفرق هنا مع ألبرتا 300 بوان في لي كلاسمون جلوبال. يعني راه كاين واحد الفرق شاسع، 140 نقطة راه خصك تجيبها. لأن العمر كيعطوك عليه 15 20 25 نقطة العمر، اللغة يعطوك عليه 20 30 نقطة. تفاصون هما عندهم واحد الطريقة ديال الحساب ديالهم هنا في ألبرتا، ماشي نفس الطريقة ديال كيباك وديال أونتاريو. هذا من الحوايج علاش الناس حتى المهاجرون كيف قلت لكم غيروا الاستراتيجية وغيروا الخطة. ما تحاولوش كلشي يبغي يجي لكيباك ولا أونتاريو، خرجوا على هاد المقاطعات، سيروا لمقاطعات آخرين. هذه من بين المقاطعات اللي كنت تكلمت عليها، يوكان ولابغادار. هذه 300 بوان ألبرتا شاسعة، هذه أراضي شاسعة فيها الجو شوية بارد شوية في الخريف في الشتاء، ولكن مقاطعة من أجمل المقاطعات في الطبيعة. الطريقة ديالها وغادي نوريكم أن راه غادي نمشي لهنا. شوفوا الأعمال اللي مطلوبين. هذا في واحد الموقع راه كنت عطيته لكم، إنديد، راه موثوق منه ومجاني في على ألبرتا. الناس ديال المربيات والناس ديال لي ريستوراسيون وديال لي زوطيل، هذا هو المكان ديالكم. ان هنا هادو كيحتاجوا فعلا بزاف، هادو هما اللي كنت تكلمت عليهم واحد الوقت. شوفوا هنا الأثمنة بشحال كيبداو. هادي بروغرام فور تشيلدرن، هادي ديال المدرسة 27 31 دولار. وهادي واحد أغلى مقاطعة، أحسن مقاطعة في الراتب في كندا هي ألبرتا. اوكي، باش تعرفوا هادي من أحسن وأغلى الرواتب، يعني لي صالير في كندا كيتعطاو في ألبرتا. وأضعف أقل نسبة ديال الضرائب في كندا في ألبرتا. كنظن راه مكيفوتوش 5% ومع 4% سي جو مغابيل بيان فاش منغلطش. كنظن حنا في كيباك كمثال باش نعطيه لكم في لي تي بي اس تي في كيو، هاد الضرائب على ماشي على الدخل، الضرائب المباشرة بحال كتقولوا نتوما تي في ا وداكشي كتخلصوا. حنا 15% في كيباك. شوفوا الفرق 15%، وهادو جو كروا 5%. شريتي جو سي با، شريتي وي سي سا، شريتي سيارة ب1000 دولار هنا تخلص عليها 15%. شريتي اللي هي السيارة ب1000 دولار تخلص عليها 5%. راه فلوس. يعني أي حاجة كتشريها، ملابس، كلشي، يعني حتى كيتخلصوا مزيان وعندهم نسبة ضرائب قليلة، وعندهم مناطق شاسعة وما عندهمش يد عاملة. هادو كانوا دخلوا ناس جابوهم من فيليبين وجابوهم جو كرو من اسيا باش يخدموا في ماكدونالد وفي هذيك المطاعم السريعه، لان ما لقاوش الناس يخدموا لهم. هاد ألبرتا اللي كتسمعوا فيها البترول، الناس صحاب البترول. هذه شركات البترول اللي كندا راه كتعرفوا كتنتج البترول في ألبرتا. علاش فيها اليد العامله؟ راه غنيه هاد المقاطعه، الاعتبارات كبيره، الناس ما كتمشيش ليها، كيمشيو ليها، بداو شو كيمشيو ليها، وما كيعمروها بزاف الناس من الهند ومن من الهند ومن
الصين، ولكن الهنود أكثر تما. ربما اللغة كيميتريزيو لا لونغ أونغليز ان بو كيمشيو تما وكيتخلصو مزيان، وهادي ظروف المعيشة عندهم. هادو راه كلهم أعمال تابليكيو عليهم ديريكتومون حتى ديرو ألبرتا. راه كاين لو سيت حطيتو ليكم ونقدر نحطو ليكم، ولكن دائما رجعو خصك اونبوش ايرجون. هانت ايرجون شنو كنتكلم عليه، هادشي راه اجور. ها هو must be، هو قال لك must be able to speak English، يعني ماشي قال لك خصك تكون استاذ ولا. وعاد شنو كنقول فونكسيونيل، يعني كتفهم وكتواصل. ماشي عيب دير اخطاء، ماشي عيب ما تعرفش تتواصل شويه. راه كاين شي لغات مع الوقت هما عارفين ان الوقت غادي تكتسب اللغه. هانت يلا ترونجور باش دار، يعني راه ماشي قديم ولا ايرجون. بو واش ندخل ليه؟ ها هو 33. شوف بشحال كيتخلصوا. حتى الاثمنه ديالهم نقارنتيهم بكيباك راه كاينه واحد 10 ولا 15 10 دولار اغلى من كيباك في المستوى الدخل ديالهم. هما كيخلصوا مزيان بكل صراحه. علاش الناس ما كيمشيوش المغاربه والدول العربيه بزاف؟ لان حيت بعيده شويه على الدول العربيه. هذا هو بكل صراحه هذا هو كنظن المانع. وما كايناش شي جاليه كبيره تما مستقره، الناس كتبغي تبقى مع الجاليه لظروف الجزاره، المساجد، المراكز هذه كيبغيو يبقاو. ولكن انا كنصحكم غيروا استراتيجيه. راه بداو الناس كيمشيو تما، ومن بعد يعني عامين من نتا. وكاين واحد القضيه هنا غادي نشرح باش ما نخليكمش في هذا تمشيو له اي نيد وتابليكيو ديريكتومون البرتا. تكتبوا البرتا، ها هي كتشوفوها البرتا. نخلي عندكم راه كاين واحد الحلقه خاصه بهذا الموقع، غنقول لكم علاش هذا الموقع حكومي 300 بوين. بالنسبه للناس يقولوا كيفاش، راني شرحتها، ولكن نعاودو نمشيو ليها. لي بروفيسيونون اليجيبل كاينين شي ميادين ما كيتقبلوش، غادي تابليكيو عليها، بحال لي ديريكتور ديال لي زيكول، لي ديريكتور ديال لي سونطر وداكشي ما كيتقبلوش، كيبغيو هما حرفيين وصناع وداكشي. نتوما غادي تجيو هنا كونديدا انتريسي، ها هي رومبليسي نوتر ايفالياسيون غراتويت اون لين. منك هذا راه موقع حكومي كتدخلوا له، انا نكليكي عليه كتعمروا المسائل ديالكم. هانت فورميلير ديفالياسيون ديميغراسيون كنديان غراتوي، ايفالياسيون غراتوي. ها هي اوفري كاليفي ايفالياسيون غراتوي. هادو ماشي نتوما كونديدا دافير، انا كنهضر الناس مستثمرين راه باغيين الناس استثمار. راه هبطوها من 500,000 دولار 300,000 دولار. الناس اللي عندها الفلوس بحال كنقولوا 250,000 اورو، راه كاين 500,000 اورو ولا 450,000 اورو، يعني ولات في 205 300,000 دولار. هذه راه هابطه على كيبيك ولا اونتاريو. كيبيك اونتاريو، كيبيك راه كتطلب حتى 700 800,000 دولار. كيبيك مطلعه السوق، مغليه الاسهم ديالها، ما عرفتش علاش، ولكن المهم. واخا كيبيك ماشي من اغنى المقاطعات، كتعتبر هي ثاني افقر مقاطعه في كندا. كاينه واحد المقاطعه فقيره والثانيه هي كيبيك، ومن اغلى مقاطعه واغناهم هي البرتا، هي هذه. كنهضروا في الغنى يعني في الثروات وفي المدخول والمستوى المعيشي وداكشي. غادي تجيو لهنا اوفري كاليفي، يعني صانع. بون انا ما ندخلش هادشي لانه سي ديكلاراسيون. هذا موقع حكومي، خصكم نتوما تعمروه وردوا البال، خذوا وقتكم، ما ديروش اخطاء. دائما حتى درتيه مره ما تقدرش تعاودو اون فوا دو فوا، ولا ثاني مره كيولي عندك مشكل. خصك تعمرو بطريقه مهنيه، ودائما تعرف اش كدير، لان ما ديرش فيه اخطاء. ها هو غادي راه كيديني دابا، غادي باغي يديني الموقع الحك. ها هو فري اكسبريشن تو ايفاليوشن فروم، ودخل له غادي تعمر. ها هو تعمر داكشي راسك ودخل له الاسم، الايميل، كونفيرم. داكشي كله غادي ديروه راه اون اونغلي. كانتري اوف ريزيدنس فين كتسكن، هادي اوكي نيكس وتكمل. ولكن الله يخليكم تكونوا خايدين وقتكم، خذوا وقتكم، لان هذا موقع حكومي ديال البرتا، مصلحه وزاره الهجره ديال البرتا. لا درتي خطا في شي معلومه، في شي ديبلوم، في شي حاجه، غادي تادي الثمن. عرف اش كدير، خذ وقتك، يكون الانترنت بيان شارجي، كيرجعوا النصائح اللي عطيتكم، وديك الساعه تابليكيو عليها. غنخلي لكم الموقع ديالو ديال ديال البرتا، لانه سهل وما كيطلبش بزاف. وشو كيف كتشوفوا يد عامله كثيره مطلوبه.
ها هو هذا تا هو دخلوا له نيت في الإيميغراسيون ديال البرتا، فيها كاع لي زومبلوا اللي باغينهم، كتشوفوا فيهم شيميست، جيولوجيست، سيفيل، كلشي هادشي هذا. ها هو حتى المستثمرون راه ما يكونش عندك، تكون عندك الفلوس في الفون ديالك، يعني يكون عندك الدليل ان عندك هذاك المبلغ محطوط كاش اون دولار ولا شوف كيفاش، ولا اون اورو، وكدير تقدم على الطلب ديالك، ما يكونش عندك سوابق اجراميه، واخا يكون العمر لا يهم في هاد المستثمرين، واخا تكون عندك 70 65 عام ما كيهمهم فلوسك. وكدير دراسه للمشروع، هذا موضوع اخر، غادي دير دراسه للمشروع، اش من مشروع غادي دير. وانا كنصحكم المشاريع فلاحيه ومشاريع انتاجيه، هادشي اللي كيبغيو هما، شي حاجه انتاج، ماشي تجي دير لي ما بتيت ريستورون سا مارش با، هذيك مطعم صغير داكشي ما عندهم يديروا بهم. خاصو شي مشاريع اللي غتخدم ليهم الناس، مصانع، شركات، شي حاجه بحال هكا، ولا تشتري شي عقار للكراء، دي بيلدينغ يعني عمارات وش حاجه، ولا هذا هو الطرق ديالهم. كنتمنى يعجبكم هذا البرنامج هذا ديالهم، وكنصحكم به لانه اسهل ما يكون مقارنه مع الاخرين ديال البرتا، وعندها مستقبل هاد البرتا لانها كتنتج البترول وما كتطلبش بزاف. حاجه اخرى نسيت نقولها لكم، هاد البرتا مني كتاخد عقد عمل، ولا سيبوزون جيتي بعقد عمل، من بعد سنتين كتقدر تولي مقيم دائم. كيباك اللي ما كتعرفوش راك عندها واحد المشكل، تجي عامين وتجي بعقد عمل كتسنى عامين، عابش كدير لا دوموند، كدير طلب لاقامه دائمه، كتسنى عامين اخرى حتى 24 شهر، عابش شوف واش يعطوك الاقامه ما يعطوكش، كتولي 5 سنين تقريبا وانت غير مقيم دائم، اقامه مؤقته في كيباك. الفرق ان في البرتا لا، كتاخد لك عامين، من وراء سيبوزون جيتو بعقد عمل في عامين، كدير الطلب قبل ما يسالي لك العقد عام تقريبا، كيدرسوا لك الملف ولا شوف حساب الملفات، كتولي مقيم دائم. كيباك خصك 5 سنين. هذا هو الفرق عاوتاني من كيفاش كنقولوا من الايجابيات ديال البرتا ومقاطعات اخرين. كيباك صعبوها وغادي كيصعبوا فيها. غنخلي لكم الروابط لتحت، كنظن يعجبكم هذا الفيديو. شكرا لكم، الله يعاونكم.